السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد الفيديو جديده. دايوغ هاد الفيديو هادي تانسبيريت باش نديرها من بزاف لي كيسيون اللي لقيت كيهضروا سورتو على كومون شوازير la formation اللي تكون homogène et compatible مع ce que j'ai déjà fait au Maroc. Par exemple, les gens ils ont déjà fait des licences ou des masters même au Maroc ou leur pays d'origine, parce que qu'il y a même des Algériens et des Tunisiens, des Sénégalais اللي كيشوفوا les vidéos. Et après بغاو يكملوا، يعني خصهم bien sûr le projet d'étude ديالهم خاصو يكون homogène و فوالا، يعني داكشي اللي داروا يكون bien sûr خاص يكون عندهم les prérequis. ودايوغ كيقول كيفاش غادي نختاروا هاد لا فورماسيون. بيان سور باش تختاروا لا فورماسيون خاصكم تشوفوا بعدا مثلا الا كنتو نتوما عندكم ليسانس وبغيتي ديروا ان ماستر، خاصكم تشوفوا واش ديك ليسانس ديالكم نتوما لي موديول ولي ماتيير اللي قريتو واش كيأهلوكم، واش il vous qualifie باش انكم ديروا ديك لا فورماسيون، داك الماستر ولا ميم ان ماستر 2. لا ميم شوز الا كنتو بغيتو ديروا ان ماستر 2 خاصكم تشوفوا واش في ليسانس وفي الماستر 1 ديالكم واش قريتو هذاك الشيء اللي قراو الناس اللي غادي تقراو معاهم في الام 2 مباشره، يعني اون ديريكت ديريكتومون. اي ديكو اول حاجه بعدا اللي كنصحكم بها انه كاينين واحد السؤال اللي كيقولوا بزاف ديال الناس كيسولوا عليه، هو فين غادي نقلب على هاد لي فورماسيون. يعني كاينين بزاف لي زونيفرسيتي و جو با يعني بيردر دو طون انني نقلب في دي سيت ديال دي زونيفرسيتي اللي يمكن كاع ما فيهمش لا فورماسيون اللي انا باغي. دوكو احسن حاجه كيبقى يعني سي ان شوا تري انتيليجون هو انكم تقلبوا في ديريكتومون في لا بلاتفورم ديال كومبوس فرانس. d'ailleurs سي لو بوت من هاد لا بلاتفورم اصلا هي انها تسهل عليكم. جي ان بروبليم دو باتري. هي انها تسهل عليكم شويه لا ريشيرش ديالكم ودير بحال اون سورت دانترميديير بينكم وبين لي زونيفرسيتي. دوكو فاش كتدخلوا ديجا عندكم ان افونتاج سي كو في لا بلاتفورم باستيل كومبوس فرانس تقدروا تلقاو دي فورماسيون كي سون فيرمي. هما ils vont faire après la mise à jour و يعني ما غاديش تحتاجوا تضيعوا الوقت تقلبوا دي فوا تقدروا تقلبوا تلقاو دي فورماسيون يعجبوكم، ولكن تلقاو دي فوا كيكونوا دي زاني كيسدوا ديك لي فورماسيون ماشي دائما تيكونوا يعني تقدروا تبوستوليو ليهم et ça va vous faire gagner du temps. En plus de ça, ce que je vous conseille c'est que tu contactes quand même les responsables باش تاكدوا حتى من هاد l'information لان la formation elle est toujours يعني elle est toujours en offre cette année. Voilà, j'ai fait juste un exemple. Par exemple, مثلا quelqu'un qui a une licence maths غادي bien sûr غادي يقلب على master maths. Après c'est à lui de voir واش un master de recherche ولا professionnel ولا même un différencié ولا un master spécialisé اللي هو يكون payant. J'ai déjà fait une vidéo اللي شرحت فيها شنو la différence parce que j'ai trouvé même cette question alors que j'ai déjà fait une vidéo اللي شرحت فيها شنو la différence ما بين chaque master فرنسا parce que même في المغرب تلقاو نفس السميه ديال لي ماستر ولكن دي فوا c'est pas la même définition ou c'est pas les mêmes conditions d'accès. Du coup غتكتب master maths par exemple. quelqu'un qui cherche en maths, quelqu'un qui cherche en économie غادي يكتب master économie ولا licence économie. après واش غادي تدخلوا هنا فوالا غادي يعطيوكم يعني هنا تبقاو تدخلوا دائما تكليكيو على بلوس باش تشوفوا لي فورماسيون اللي كاينين. فوالا مات ستاتستيك ولا كل واحد غادي يشوف على حسب لو بروجي ديتود ديالو، لو بروجي بروفيسيونيل اللي باغي يدير، شنو باغي يخدم، شنو باغي يكمل. انا ما نقدرش ندخل في هادشي باسكو chacun ses aspirations professionnelles وكل واحد عنده لو بروجي ديالو شنو باغي يدير في الحياه. و دي فوا كيسولوني يعني واش ندير هادي احسن ولا هادي احسن، الوغ هادي هي الحاجه اللي ميمكنش انا ندخل فيها. و جو كونساي انكم نتوما تفكروا مزيان باش ديروا داكشي اللي بغيتو نتوما، ما تبقاوش تسولوا الناس واش هادي فرنسا مزيانه ولا. سي فري كاينين دي دومين اللي تقدروا يفاسيليتيو لكم انه تلقاو خدمه، ولكن با فورسيمون غادي يعجبكم الحال نتوما في هذوك لي دومين. خاصكم تحاولوا ديروا ان سيغتان ايكيليبر ما بين سكو vous aimez faire et ce que c'est bien pour vous. C'est ça, faut essayer de trouver cet équilibre. D'un autre côté, ce que je voulais montrer c'est que غادي ندير لكم ان اكزامبل ديال مثلا الا بغيتو تمشيو نتوما وتقلبوا على دي جو بونس كو جو لي ديجا ايسي تقلبوا ديريكتومون في اون يونيفرسيتي. غادي نعطيكم كيلكو كونساي. سي كو ديجا ملي الا جيتو دخلتوا للسيت نيشان تقدروا تكلفوا شويه في السيت
حيت كاين دي سيت يكونوا ils sont pas très bien organisés. Du coup la partie formation ولا تقدر ما تبانش ليكم. Du coup انا ce que je vous conseille une fois tapez le nom ديال la barre de recherche sur Google, tapez le nom de l'université, غادي تلقاو ديما كتطلع لكم هنا les rubriques les plus intéressants. Voilà, هنايا كاينه formation et vie étudiante et c'est ça ce qu'on cherche. On cherche les formations. Et après selon كل واحد علاش شنو كيقلب exactement. بحال هنا مثلا كيعطيوكم تكتبوا l'intitulé, le niveau du diplôme, on dirait, enfin disons, on va chercher un master MEF, ça c'est un master en maths, structure, de toute façon ça c'est pas très intéressant. Je pense que juste on va taper ici master, maths, on fait valider. Attendez. On va essayer de la faire autrement. Comme ça on voit bien. Voilà. Et non, comme on est sur formation, on va aller directement sur l'offre de formation et voilà. هنايا عندكم كاع les spécialités اللي تقدروا تلقاو في l'université de Rouen, droit, économie, gestion, lettres. et voilà نتوما على حسب شنو بغيتو تقلبوا. et كاين الناس كيقولوا لي مثلا في l'économie مثلا كاين ليسانس جو سي با انا جو كوني با ترو في l'économie mais كاينه ليسانس administration ولا شي حاجه bon. de toute façon on dit allez on va y aller pour voir un exemple. Voilà, licence administration économique et sociale et licence économie. Par exemple, غتلقاو plusieurs licences. غادي تقولوا لي هاد لي ليسونس جونغ اش من وحده غادي نختار وعلاش غنختار هادي وماشي هادي. انا شكون جو كونساي سي كو يعني ما تتقلبوش على السهل، يعني انه تلقاو الحاجه بسهوله وانكم ما ديروش ان ايفور. بالعكس خاصكم ديروا ان ايفور كوم حتى في لونتروتيان ديالكم بلوس فرونسي غادي دوزو غادي تكونوا بلوز اليز باسكو نتوما قلبتوا على لا فورماسيون وعرفتوا راسكم علاش اختاريتوا هادي وماشي هادي. باغ اكزومبل علاش اختاريتوا ايكونومي علاش ما اختاريتوش جيستيون كونتابيليتي فينانس. سكو جو كونساي انكم شاك فورماسيون تدخلوا ليها تشوفوا لي بريروكي ديالها تشوفوا لي ديبوشي ديالها شنو تقدروا تخدموا بها من بعد. تحاولوا تقلبوا ميم الا لقيتوا مثلا بحال هنا كاينه سكولاريتي ميم جو بونس كيكونوا ميم لو كونتاكت ديال لي ريسبونسابل دي فورماسيون. فوالا كوم ايسي هنا ريسبونسابل دو فورماسيون سي Monsieur Hadi Moustari, voilà, genre, par exemple, comme un autre conseil. Par exemple, là, il a fait une ailleurs, je dis, et ça fait qu'il reste smito, non, mais smito déjà, c'est la clé de recherche d'Alcom. تقدروا تاخذوا ديروا ان كوبي كولي وتقلبوا عليه في لينكدين وتاجوتيه وتهضروا معاه و سي تري بيان فو باسكو ça montre que vous êtes motivé que vous êtes intéressé وتسولوا على فورماسيون على لا ريبوتاسيون ديالها. تشوفوا ديجا هنا راه عندكم كلشي كيفاش لي كونديسيون دادميسيون لو بروغرام. فوالا الا بغيتو تشوفوا شنو غادي تقراو واش هاد لي ماتير يعجبوكم. مثلا نعطيكم اون ايدي، مثلا الا انت شفتي بلي ماتير اللي كاين هنا مثلا جو سي با كونترول دو جيستيون ماناجمنت اكاونتينغ مثلا شي حاجه كتعجبك في الفينانس ولا في الكونترول جيستيون غادي تنوتيها باش كومسا في لونتروتيان دو كومبيتونس غادي يسولوك علاش انت اختاريتي هاد لا فورماسيون بالضبط. وفوالا غادي يكون عندك اون اون بروف على انك درتي دي ريشيرش انك عارف شنو غادي تقرا ماشي غير اختاريتي ليسونس بسميه وصافي حيتاش ils dit comme quoi avec cette licence après tu vas pas galérer pour trouver un master et après tu vas pas galérer pour trouver un boulot. Et ce que j'aime bien moi c'est et après voilà, par exemple là, ils ont bien dit que les étudiants poursuivent en totalité en master comptabilité contrôle audit. Voilà, en général déjà pour les étrangers ils travaillent pas avec un bac plus 3, c'est assez hors question de travailler avec une licence en plus fondamentale. qu'il y ait des formations ou là des domaines تقدروا تخدموا بليسونس professionnelle mais je vous déconseille licence professionnelle du tout. فوالا. هاد القضيه هادي صراحه انا فاش كنت كنقلب
يعني فاش كنت كندير لا بروسيدور في 2016 كنت كنقلب كندخل شاك يونيفرسيتي جو برون مون طون نشوف لي فورماسيون كاملين نشوف لي بريروكي كاملين حيت دي فوا ما كتردوش البال شي حوايج في دي بريروكي باغ اكزومبل كيكونوا طالبين دي لتر دو ريكومونداسيون وانتوما ابري كتقولوا علاش وصلني غوفو مي باسكو هما طالبين لتر دو ريكومونداسيون وانت ما درتيهاش دونك سي نورمال ملي غادي يوصلوهم لي دوسي غادي يشوفوا الناس اللي دايرين لا لتر غادي يقبلوهم وانت لو دوسي ديالك بالنسبه لهم ديجا سي انكومبلي هذا سي ان بروبليم اللي يقدر يكون دي فوا تقدر يكونوا مثلا دايرين ان بريروكي ديال اون نوت ديال تي سي اف مثلا خاص تكون عندك على الاقل بي 2 ولا 14 sur 20 في ليكري في اكسبرسيون ايكري جو دير وانت ما كتشوفش هاد الشرط ولا هاد لا كونديسيون وكتمشي كتبوستولي كوميم راه كتضيع غير واحد الفرصه اللي كنتي تقدر تدفع اون اوتر يونيفرسيتي لي موان سيليكتيف وتقبل فيها وهاد القضيه هذه تقدروا تقولوا لي et voilà après on a sept choix يعني on a beaucoup de choix entre parenthèses on avait 15 choix d'abord ولاو 7 depuis واحد 2 ans et du coup واخا 7 choix راه هاد الناس ما غادي يفهموني غير الناس اللي كيبقاو كيوصلهم لي ريفو حتى لو ديرني شوا كيبقاو يتسناو داك لاكسبتاسيون كاين اللي مالوغوزمون ما كتوصل حتى شي اكسبتاسيون via Campus France mais faut jamais perdre de l'espoir c'est pour ça في ديك الوقيته فين كتفكر انه tu veux pas perdre une chance ou si tu postules pour une université tu as pas les prérequis ديال ديك لا فورماسيون سي اون بيرت دو شانس بالنسبه ليا باسكو كنتي تقدر تدفع اون اوتر يونيفرسيتي اللي تقدر تقبلك après c'est vrai كيبقى عاوتاني لو ديستان مي faut jamais يعني il faut faire quand même des efforts عاد après نقولوا le destin voilà ce que je voulais vous dire par rapport à ça والحاجه اللي كنركز عليها اكثر بزاف هي vraiment il faut contacter les responsables parce que انا je me rappelle très bien فاش كنت contacté les responsables une fois ils m'ont dit que la formation elle était fermée alors que même sur Campus France كانوا مازال ما داروش لا ميز اجور الناس اللي كيدفعوا لي ماستر جو كونساي انه ميم ابري يعني تبقاو دائما تفيريفيو حتى لاخر لحظه قبل ما تسوميو لو دوسي ديالكم بان ديك لا فورماسيون ايلي اوفرت حيت كاين دي فوا حتى كتسومي لو دوسي كيصيفط لك ميل اللي كيقول لك بلي هاد الليسونس ولا هاد الماستر راه il est pas genre éligible cette année et du coup tu perds une chance c'est vrai c'est le problème ديال صراحه c'est de la faute de Campus France mais comme حنا ما عندنا ما نديرو فخصنا يعني كل واحد يكون ريسبونسابل على راسو ويبقاو contacter les responsables ou même je me rappelle une autre formation في Toulouse je me rappelle quand j'ai postulé pour un master je pense en statistique et il m'a dit que généralement الناس اللي كيقبلوا في هذا le master c'est الناس اللي داروا une licence statistique في la même université du coup il m'a dit que genre les chances ديالي انا ils sont minimes genre il m'a dit si tu veux c'est mieux de postuler pour la licence statistique et après l'année prochaine tu postules pour ce master là وانا je voulais pas du tout refaire la licence يعني كنت باغي نجي master du coup كنت déjà دفعت غير les master du coup voilà j'ai changé d'autres universités اللي الحمد لله après كان عندي le choix du coup يعني ما تحاولوش تهاونوا في هاد ليطاب هادي انا جو فوا بلي هاد ليطاب هادي هي اهم ايطاب حيت فريمون هي اللي كتقرر واش غادي تقبلوا بعدا في اون فورماسيون حقاش الا ما تقبلتوش اصلا يعني ما غاديش دوزو كاع ليطاب ديال الفيزا ولا ديال بالنسبه لي هي اهم ايطاب وحيت هاد ليطاب هادي عندها واحد لامباكت ميم على ابري شنو غادي ديروا ملي غادي تجيو لفرنسا وملي غادي تقراو حيت كاينين تاني الناس اللي كيختاروا نيمبورط كو كيختاروا دي فورماسيون غير حيت مع اي سون با سيليكتيف عتاني ما كنصحكمش ديروا هاد القضيه يعني مثلا انت ما بغيتيش دير ان ماستر ريشيرش ولكن غير حيت مع لي ماستر ريشيرش كيقبلوا اكثر مشيتي درتي ان ماستر ريشيرش وجيتي هنا وتحسي في ديبرسيون حيت اصلا لا فورماسيون انت ما عجبكش غادي تضيع العام ديالك و سي با بيان حيتاش صراحه هنا ماشي سهل انه يعني خصوصا الا كنتي واخا يكونوا تي بارون هما اللي غادي يفينونسيو لي زيتود ديالك مي كوميم fait de perdre une année c'est pas très agréable du coup vaut mieux انه تختاروا لا فورماسيون اللي فريمون تكون عاجباكم او موان يكونوا فيها شويه ديال الافاق تكون فيها يعني تلقاو خدمه تكون عندها شويه ديال الريبوتاسيون باش تلقاو ستاج باش ما تغاليريوش هنا ملي تجيو
Et voilà ce que je voulais dire par rapport à ce sujet de comment choisir la formation compatible avec ce que j'ai déjà, avec mon projet d'études. Ce que je vous conseille aussi انكم تحاولوا توريو مزيان في l'entretien ديال Campus France. L'agent اللي غادي يدير معاكم l'entretien يعني يبينوا لي بلي راكم vous faites bien le lien ما بين ce que vous faites maintenant ou là ce que vous avez fait et ce que vous voulez faire en France. Comme ça vous montrez que انكم نتوما جايين عندكم vous êtes bien déterminé عارفين شنو باغيين ديروا وفين باغيين تمشيو وفين غتوصلوا. Parce que sinon الا ما كنتوش دايرين لو ليان ديجا يعني ودفعتوا غير دي فورماسيون اللي ما عندهم حتى علاقه بداكشي اللي درتو صافي غير بغيتو تجيو وصافي و ça c'est pas c'est mal vu. Voilà, je vous souhaite un très bon courage et à la prochaine.